بسم الله الرحمن الرحيم. قبل ما نتكلم في أي حاجة، كل سنة وحضراتكم طيبين طبعا بمناسبة حلول عيد الأضحى المبارك. ربنا يعيده علينا وعلى الأمة الإسلامية وعلى مصر إن شاء الله بالخير واليمن والبركات. ثانيا إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن موضوع مهم جدا يهم ناس كتيرة جدا في مصر والوطن العربي، وهو مرض من الأمراض، مش هنقول الخطيرة لأن هو ممكن ما يؤديش للوفاة، بس هو بيسبب ضرر على مستوى الشعب كله والناس والدولة ممكن تضرر بيه بشكل كبير، اللي هو الشلل الدماغي. الشلل الدماغي دوت بيأثر على نسبة كبيرة جدا من الأطفال، وممكن يكون الأطفال ديت الدولة أو المجتمع ما بيديلهمش اهتمام كبير، وهما بيشكلوا نسبة عريضة من قطاع الناس المعاقين، ودول في المستقبل بيكونوا عامل بيأثر على الدولة بشكل أو بآخر. قبل ما نتكلم عن الشلل الدماغي لازم الأول كده نعرف شوية معلومات مهمة هتفيدنا الأول إن احنا نعرف طبيعة المرض. ما ينفعش نتكلم عن أي مرض بيأثر على الجهاز العصبي إلا لما نعرف يعني إيه جهاز عصبي أساسا. الجهاز العصبي دوت هو اللي بيتحكم تقريبا في حوالي 90% من الوظائف اللي انت بتعملها في يومك. بمعنى ان انت لما بتفكر او بتتكلم او بتخطط لحاجة، او ان انت حتى مجرد ان انت تمد ايدك علشان خاطر تاكل او تشرب او اي حاجة، كل ده بيتم تحت سيطرة الجهاز العصبي. في نسبة كبيرة جدا منها حاجات إرادية، وفي نسبة كبيرة منها برضو حاجات لا إرادية. الجهاز العصبي ببساطة هو زي أي جهاز في الجسم، بيتحكم بيأدي وظيفة ربنا خلقه لنا عشان نأدي بيه وظائفنا في الحياة اليومية. طيب الجهاز العصبي ده بيتكون من إيه؟ بمنتهى البساطة احنا بنقسم الجهاز العصبي بشكل أساسي لجزئين. رقم واحد اللي هو الجهاز العصبي المركزي، وهو بيتكون من المخ والحبل الشوكي اللي هو موجود في سلسلة الظهر. ده المكون الأساسي للجهاز العصبي، وهو ده تقريبا منبع الأفكار أو أي فكرة أو أي حاجة أنت عايز تعملها بتتولد في المخ، وبعد كده بتنتقل عن طريق الأعصاب الطرفية اللي هو الجزء الثاني من الجهاز العصبي لأي جزء من أجزاء الإنسان. يعني مثلا لو أنا عايز أمد مثلا أخد القلم ده من اليمين أوديه الشمال، إيه اللي بيحصل؟ الفكرة بمنتهى البساطة إن الفكرة بتتولد في المخ، وبناء عليه المخ بيدي إشارات للأعصاب الطرفية وبتوصل للإيد. العضلات المتحكمة في الإيد بتبتدي تمسك القلم كده اهو وتحركه من اليمين للشمال. هنا لو قسمنا الحركة ديت هنقسمها لفكرتين. الفكرة الأساسية اللي هي على مستوى التفكير أو التخطيط، وده المسؤول عنه المخ، والجزء التاني على مستوى التنفيذ اللي هو العضلات أو الإيدين اللي هي بتحرك القلم من اليمين للشمال. ده بمنتهى البساطة لفكرة الجهاز العصبي وإزاي بيشتغل في معظم وظائفه. طيب الجهاز العصبي زيه زي أي جهاز من أجهزة الجسم بيتأثر بأمراض. الجهاز العصبي ليه أمراضه كتيرة جدا وأسبابها لا تعد ولا تحصى. احنا النهاردة هنتكلم عن مرض واحد منه اللي هو الشلل الدماغي، والشلل الدماغي بيأثر بشكل أساسي على الأطفال. طيب لو جينا نمسك كلمة الشلل الدماغي هنلاقيها تتكون من كلمتين. الشلل وهو معناه اضطراب أو لخبطة في الحركة. اللخبطة في الحركة دي ممكن تظهر على كذا مستوى، بمعنى ان هي ممكن تكون حركة مش مظبوطة، او حركة ما بتظهرش اساسا، او حركة بتظهر بس بشكل مبالغ فيه. بمعنى ان احنا لو مسكنا المثال اللي احنا ضربناه من شوية ان احنا هنمسك القلم نحركه من اليمين للشمال، الشلل المخ الطبيعي او السليم بيحرك القصة بمنتهى البساطة، بياخد القلم من اليمين للشمال. طيب المريض اللي عنده الشلل الدماغي ده بيعمل ايه؟ منهم نوع ما بيقدرش يحرك القلم اساسا، يعني القصة بالنسبة له في منتهى الصعوبة ان هو يمد ايده ويمسك القلم من اليمين للشمال. وفي نوع تاني ممكن يمد ايده يمسك القلم من اليمين للشمال بس الحركة تبقى فيها شوية لخبطة. وفي نوع تالت يجي يمسك القلم يمد ايده يمين ويمد ايده شمال ويفضل يحاول كذا محاولة قبل ما يعرف يعمل الهدف اللي هو عايز يعمله. ده بمنتهى البساطة معنى كلمة شلل. فالشلل هي الشلل الدماغي ما هوش مرض في حد ذاته، هي حالة بتأثر على أداء الوظائف بالشكل اللي احنا شرحناه بشكل مبسط من شوية. وسموه الشلل الدماغي طبيعي لان هو بيحصل في منطقه الدماغ او منطقه المخ. يعني معنى كده ان الشلل الدماغي الجزء او العضو من اعضاء الانسان اللي بيتاثر بيه اللي هو المخ. اي عضو تاني زي النخاع الشوكي او عصب طرفي في الايدين او في الاطراف السفليه اللي هي الرجلين يبقى ده مش شلل دماغي. يبقى رقم واحد او اول معلومه عايزين نعرفها ان الشلل الدماغي بيأثر بشكل اساسي على المخ، وهو نتيجه العطب او الخلل اللي بيحصل في خلايا المخ وهو اضطراب في الحركه. طيب هو كل شلل دماغي بمعنى ان اي عيان ما بيتحركش او بيتحرك بشكل مش سليم زي اللي شرحنا من شويه يبقى عنده شلل دماغي؟ الاجابه لا. الشلل الدماغي ليه مواصفات معينه من خلاله احنا كدكاتره بنعرف نشخصه او بنعرف نتعامل معاه.
رقم واحد ان هو غير متطور. يعني ايه غير متطور؟ يعني الطفل اللي بيتولد بالشلل الدماغي بيفضل بنفس الحالة لغاية عمره كله. بمعنى ايه؟ ان الشلل الدماغي هو بيظهر في الاطفال بشكل اساسي، اللي هو الاماتيور برين او المخ الغير ناضج. بعمل ايه مخ غير ناضج؟ اللي هو اول 3 سنين في عمر الطفل. طيب كمان ممكن يظهر قبل كده، بمعنى ان ممكن الحالة تظهر اثناء فترة الحمل او اثناء عملية الولادة نفسها او بعد الولادة. طيب ايه العوامل اللي ممكن تأثر على الطفل بالشكل ده؟ ممكن تكون حالة وراثية، بمعنى ان ممكن يكون في زواج اقارب او حتى غير اقارب، بس هي نتيجة الوراثة. ممكن يكون المرض الطفل مولود بيه. ده رقم واحد. طبعا ده اثناء بيتشخص اول ما الطفل بيتولد، والطفل بيتولد بالحالة ديت. رقم 2، خطأ شائع جدا في مصر، ان الامهات ما بتتابعش اثناء فترة الحمل مع دكتور، او بتاخد ادوية من نفسها، او بتاخد نصايح من قرايبها او من جيرانها. المهم بتاخد ادوية، ممكن الادوية دي تدخل للبيبي اللي في بطنها، وبناء عليه تبتدي تأثر على المخ، ما ينموش بشكل سليم، والطفل يطلع عنده مشكلة في المخ. طيب رقم 3، ان الام نفسها ممكن تكون ملتزمه وكل حاجه، بس يحصل لها نوع من انواع الاصابه البكتيريه او الفيروسيه، والبكتيريا او الفيروس دوت بيدخل للطفل عن طريق المشيمه، وبناء عليه برضه بيأثر على المخ، وبالتالي المخ بيطلع غير ناضج وما بينموش بشكل صحيح. دي الثلاث حاجات الاساسيه. في حاجات تانية بس ما بنشوفهاش، يعني مثلا بيقول لك ان ممكن الام تتعرض لحادثه جامده شويه، بس طبعا ربنا خلق الجنين دوت مش بالسهوله ان هو يتاثر بحاجه زي كده. بمعنى ان يعني صعب جدا ان الجنين يتاثر بحادثه مثلا تاثر على المخ وتديله شلل دماغي. انما الحاجات اللي احنا قلناها اللي هي الوراثه او الاصابه او الادويه الغير مرخصه من الطبيب او الطبيب ما نصحش بيها، ديت الثلاث حاجات الاساسيه اللي ممكن تؤدي للشلل الدماغي اثناء فتره الحمل. طيب نيجي لاثناء فتره الولاده. في الولاده الطبيعيه ممكن يكون الحبل السري، الجنين وهو جوه رحم الام، ممكن يكون الحبل السري بيلف حوالين رقبته والدكتور ما يقدرش يشخصه بالسونار. اثناء عمليه الولاده الطبيعيه ممكن الحبل السري ده يبتدي يتشد حوالين رقبه الطفل، فيبتدي يعمل له حاجه زي بيخنقه، وبناء عليه يبتدي شرايين الدم اللي موجوده في الرقبه ما تقدرش توصل الدم للمخ، وبناء عليه الاكسجين ما يوصلش للمخ، وعشان كده بيحصل نسبه ضمور في خلايا المخ. وده اكتر سبب شائع في حالات الشلل الدماغي. يعني نقدر نقول ان حوالي من 60 ل 70% من حالات الشلل الدماغي بتيجي بسبب السبب ده، اللي هو نقص اكسجين. ودايما تلاقي الام كده تيجي تحكي تقول لها، اول سؤال تساله لها ايه اللي حصل، تقول لك حصل نقص اكسجين والولد اتخنق وهو بيتولد. تفادي ده ايه؟ ان احنا بنحاول ان احنا نفضل الولاده القيصريه، مع ان ناس كتيره في مصر ما بتحبش تعمل الموضوع ده، بس من الناحيه الطبيه ده امن شويه للطفل، علشان الدكتور ممكن يكون الموضوع ده ممكن يحله بايدينا. في الولاده الطبيعيه طبعا القصه ما بتبقى غصب عن الدكتور شويه، يعني ما بيقدرش يتحكم فيه. ده اثناء مرحله الولاده. يبقى احنا قلنا اسباب قبل الولاده اللي هي اثناء فتره الحمل، ال9 شهور بتاعه الحمل، او اثناء فتره الولاده. نيجي بعد الولاده لغايه عمر 3 سنين. المخ ليه اشمعنى 3 سنين؟ المخ بيقعد 3 سنين تقريبا عشان يوصل لمرحله النضوج. بمعنى ايه؟ ان المخ بيتولد مش بالشكل، يعني الطفل بيتولد بالمخ بتاعه مش بالشكل اللي احنا بنفكر فيه كناس كبار. بمعنى ايه؟ المخ بيكون ليه وظائف كتيره جدا لسه ما اكتسبهاش، بيكتسبها مع مرور الوقت وبالتجربه، زي المشي، زي القعاد، والحاجات دي هنجي لها دلوقتي بعد شويه، يعني هنتكلم عليها، وكل حاجه من دول ليها سن معين الطفل بيكتسبها. يبقى احنا عندنا اسباب اثناء فتره الحمل، واسباب اثناء فتره الولاده، واسباب بعد الولاده. ايه الاسباب اللي بعد الولاده اللي ممكن تاثر شلل دماغي؟ وزي ما قلنا لغايه 3 سنين. رقم 1 الخبطات او التروما. بمعنى انه ممكن الطفل وهو بيلعب في الحضانه او بيلعب في البيت او في اي مكان، يعني يتخبط خبطه جامده في دماغه، يحصل نتيجه الخبطه او الكدمه ديت نزيف جوه المخ، يبتدي الدم يتجمع، يضغط على خلايا المخ، يحصل نسبه ضمور. وده برضو سبب شائع جدا لحالات الشلل الدماغي زي ما قلنا لغايه 3 سنين. يبقى اول سبب نقوله اللي هو الكدمات. طيب لو ما حصلش خبطات او حاجه، ممكن السبب الثاني اللي هو الفيروسات او البكتيريا، اللي هو بيعمل حاجه اسمها مننجايتس. يعني ايه مننجايتس؟ يعني الفيروس او البكتيريا ديت تدخل للمخ وتاثر على الخلايا المحيطه بالمخ، تعمل فيها التهابات، ونتيجه الالتهابات ده يحصل نسبه ضمور بسيطه في خلايا المخ، وبناء عليه تحصل حاله الشلل الدماغي. يبقى السبب الاول اللي احنا قلنا عليه الكدمات، السبب الثاني اللي هو الاصابه البكتيريه او الفيروسيه، وديت برضو من الاسباب الشائعه شويه في حته الشلل الدماغي. رقم 3 الاورام.
يعني ايه الاورام؟ اللي هي اللي هي التيومرز، يعني اللي هي سرطانات بكل انواعها والحاجات اللي زي كده، ممكن تضغط تنمو في خلايا، تنمو في المخ، وبناء عليه تضغط على الخلايا اللي جنب خلايا الورم، وتعمل نسبه من نسب الضمور في الخلايا بتاعه المخ، وبناء عليه تنتج حاله الشلل الدماغي. يبقى دي معظم الاسباب تقريبا اللي بتيجي للاطفال، وبسببها بيجي مرض الشلل الدماغي للاطفال. في سبب كمان اللي هو الصفرة، وده بس برضو يعني سبب في الايام الحديثه عشان طبعا تطور الطب وتطور التشخيص، فما بقيناش نشوفه قوي موضوع الصفرة ده، بس هو برضو من ضمن الاسباب. البيليروبين نتيجه طبعا كل الامهات عارفه يعني ايه صفرة. الصفرة اللي هي بتيجي في اول 48 من 48 ل 72 ساعه بعد الولاده، نتيجه ان وظائف الكبد بتبتدي تتنشط، نسبه العصاره الصفراويه ممكن تزيد في الدم شويه. بنقول ان هي لو عدت التحليل بتاعها عدى 22 بتقدر تعدي للمخ، وبناء عليه بتعمل نسبه ضمور. بس طبعا دلوقتي عشان الادويه وعشان تقدم اجهزه التشخيص بتاعه الموضوع دوت، فالموضوع ده ما بقيناش نشوفه كتير، بس ممكن برضو ايه نقوله من ضمن الاسباب. يبقى بمنتهى البساطه دلوقتي احنا قلنا ايه اسباب الشلل الدماغي اللي بتيجي، وبنشد على نقطه ان هو بيجي للمخ الغير ناضج، بمعنى ان احنا مع الطفل لغايه سن 3 سنين. بعد 3 سنين المخ بيحصل له نوع من انواع النضوج، يعني بعد كده بقى الاصابات فيه بتبقى تاخد شكل تاني غير الشكل اللي احنا هنحكي عليه دلوقتي، وبتبقى ليها تشخيص تاني وقصه علاج تاني. طيب نيجي للاعراض. دلوقتي معظم الامهات بتسال يعني ايه شلل دماغي وازاي اعرفه؟ يعني دلوقتي انا عندي طفل مولود مثلا عمره شهر او شهرين او 3 شهور ايا كان، يعني ازاي اعرف ان ابني عنده مشكله؟ او امتى اروح للدكتور بمعنى اصح اساله؟ احنا بنقسم عمر الطفل في اول سنتين لمراحل معينه، ولازم الام تبقى عارفه المراحل دي عشان تقدر تعرف اذا كان في خلل ولا لا. زي ايه؟ عندنا 4 وظائف اساسيه في الحركه، لازم اي طفل في الكون لازم يعدي بالاربع مراحل الاساسيه ديت. رقم 1 ان هو يبتدي يتحكم في راسه. يعني ايه؟ يعني الطفل لما بيتولد طبعا لو جيتوا مسكتوه هتلاقوا ان هو جسمه مرخي بشكل كامل، واخد وضع الانقباض اللي هو وضع اللي بيكون واخده جوه الرحم، وبيكون جسمه زي ما بيقولوا كده بالبلدي كاشش على بعضه يعني. طيب لو هي لقت لما اتولد الطفل لقت ان هو مرخي بشكل كامل، بمعنى ان هي لو مسكته كده وهي بتتعامل معاه ولقت ان اطرافه الاربعه مرتخيه بشكل كامل، يبقى ده في مشكله وتبتدي تقلق. طيب تروح للدكتور؟ لا، تستنى لغايه سن 3 شهور تقريبا، من 3 ل 6 شهور بالظبط. ليه؟ المفروض ان من عمر 3 شهور ل 6 شهور بيبتدي الطفل يتحكم في راسه، بمعنى ايه؟ اللي هو بالبلدي كده بيقولوا عليها يصلب راسه. بمعنى ان عمر 3 شهور المفروض لو انا جيت سحبت الطفل من ايديه وحاولت اقعده الاقي الراس بتاعته ما بتروحش منه يمين وشمال، بدا يتحكم فيها ولو بشكل بسيط او بشكل جزئي. بمعنى ان هو لو حب يبص يمين او حاجه لفتت نظره لجهه اليمين يبص لجهه اليمين، لو حب يبص راسه ناحيه الشمال يبص ناحيه الشمال. المفروض الموضوع ده يظهر امتى؟ من 3 ل 6 شهور. والتواريخ دي مهمه جدا لان احنا بنعتمد في قصه التشخيص على التاريخ، بمعنى ان اول سؤال بساله للام لما اجي اشخص او اعرف القصه ماشيه ازاي اقول لها ابنك بدا يتحكم في راسه امتى تقريبا، فلازم تكون متابعه العمر بتاع الطفل والمهارات المفروض تكون بتظهر في الوقت ده. يبقى اول مهاره قلنا عليها من الاربعه الاساسيين التحكم في الراس، وسنه من 3 ل 6 شهور. نيجي للمهاره الثانيه اللي بيكتسبها الطفل اللي هي الجلوس. الجلوس ده بيظهر عمره ما بين الكتب بتقول يعني نظريا من سن 6 ل 9 شهور، في اطفال بتطول عن كده شويه بس مش مشكله، احنا بنقول من 6 ل 9 شهور. يعني ايه من 6 ل 9 شهور؟ يعني الطفل بعد ما بيعدي سن ال6 شهور المفروض بيبتدي يقعد، لو حطيته في ركن او حطيته على الارض وسندته باي حاجه يحاول على الاقل ان هو يقعد. احنا اتفقنا قبل كده ان هو بدا يتحكم في الراس، يبقى المرحله اللي بعدها ان هو يبتدي يتحكم في الظهر. لو نلاحظ ان التطور بيبتدي ينزل من فوق لتحت، بمعنى ان هو بدا يتحكم في راسه، بعد كده بدا يتحكم في الجذع بتاعه او الترنك بتاعه اللي هو عضلات الظهر والبطن بتبتدي تشتغل، ودي بتبتدي تشتغل تقريبا في الفتره ما بين 6 ل 9 شهور. طيب دي المهاره الثانيه. نيجي للمهاره الثالثه اللي هي الوقوف. الوقوف عمره تقريبا النظري بيقول من 10 شهور لسن سنه، بياخد تقريبا شهرين، وهو بيتزامن جزئيا مع قصه المشي اللي هي المهاره الرابعه. بمعنى ان الطفل هتلاقي بعد 10 شهور، بعد ما يعدي عليه 10 شهور بيحاول يقف، بيحاول يسند على اي حاجه قريبه منه ويبتدي يقف ويسند بايديه ويقف. المفروض ان ده بياخد من سن 10 شهور لسن سنه، القصه دي بتبتدي تظهر. نيجي يبقى دي المهاره الثالثه. المهاره الرابعه واخر واحده اللي هي المشي، وهو ده اعلى وظيفه من الوظائف الحركيه للمخ.
اللي هو المشي، وده اهم حاجه بالنسبه لكل الامهات. يعني اي ام بتيجي تجيب طفلها ابني هيمشي امتى؟ السن تقريبا اللي احنا بنقوله ان الطفل الطبيعي بيمشي فيه ما بين سنه لسنه ونص، بمعنى ان مش كل طفل اتاخر عن المشي عن سن سنه يبقى عنده ضمور او عنده مشكله، لا، الطبيعي ان ممكن الطفل يقعد من سنه لسنه ونص ما بيمشيش، بس لو اتاخر عن سنه ونص يبقى نبدا عندنا تظهر فيه مشكله. دول الاربع مهارات الرئيسيه. في حاجات بقى تانية مشهوره بس ديت مش الحاجات الاساسيه، يعني في اطفال بتعملها واطفال ما بتعملهاش، زي ايه؟ زي الحبو مثلا، اللي هو الزحف. ده في اطفال كتيره جدا ما بتعملهوش، ومش حاجه مش طبيعيه، بالعكس في اطفال، لان هو مش مهاره من المهارات الاساسيه اللي المفروض المخ يعملها. في اطفال على طول تتنقل من مرحله الجلوس لمرحله الوقوف والمشي، ما يحبيش اساسا، ده ما فيهاش قلق. الحاجات المهمه ان احنا نتابعها ونعرف بتظهر امتى ونعرف عمرها قد ايه، اللي هي الحاجات الاربعه اللي احنا قلناها، اللي هي تحكم في الراس وسنه. بشدد عليهم تاني، الحاجات دي مهمه جدا في التشخيص، مهمه جدا في التشخيص. التحكم في الراس وده سنه من سن 3 شهور ل 6 شهور، الجلوس من سن 6 شهور ل 9 شهور، الوقوف من سن 10 شهور ل 12 شهر، وبعد كده المشي من سن سنة لسنة ونص. دي الأربع وظائف الرئيسية في الحركة للمخ، والحاجات ديت أي طفل في العالم لازم يعدي عليها بالترتيب اللي احنا قلناه ده. طيب نرجع للسؤال بتاعنا تاني، امتى اقلق واروح للدكتور؟ بمنتهى البساطة، لو الطفل مثلا عنده 6 شهور ولسه ما اتحكمش في راسه، ولسه الطفل فيه نسبة من نسب الارتخاء شوية، الطفل لسه مرخي، لسه ما اتحكمش لا في ايديه ولا في راسه بأي شكل من الأشكال، في الحالة ديت لازم الأم تبتدي تسأل. والقصة ديت حتة بس حابب أشدد عليها شوية، حتة الاستسهال. بمعنى إيه؟ إن مش معنى إن أنا ابني عنده مشكلة إن أنا خاف أروح أسأل دكتور مخ وأعصاب، لأ. الشلل الدماغي ده من ضمن الأمراض المهم جدا فيها وعامل حيوي وقت التدخل الطبي، بمعنى إن كل ما الحالة بتأخر في إن هي تبتدي تتعالج، كل ما الحالة بتسوء وبيأثر على النتائج النهائية. يعني شفنا حالات كتير جدا وخصوصا من الدول العربية بتجيلنا، الحالة كويسة، طبيعة المرض نفسه كويسة، بس الطفل بيجي مثلا عمره 10 سنين أو 12 سنة وما تعالجش خالص ومحدش شافه ومحدش شخصه. طبعا في خلال 10 12 سنة ديت نتيجة عدم الحركة حصل مضاعفات كتير جدا، صعب ان احنا نرجع الحالة زي ما كانت، يعني بتبقى قصة صعبة شوية. فعشان كده مهم جدا في المرض ده ان احنا نحاول ان احنا نلجأ للطبيب بأسرع وقت ممكن. ومش عيب ان انت تروح ان هي تروح لدكتور مخ واعصاب وتسأله، على الاقل تطمن. انما اللي بيحصل وبنشوفه ايه؟ ان الام بتحصل تلاقي في مشكلة يقولها روح لدكتور الاطفال. دكتور الاطفال طبعا يعني معظمهم هي مش تخصصه، يعني ان هو بيقول ان الموضوع نقص كالسيوم او حاجه، وبتبتدي الام تعتمد على الكالسيوم، ويبتدي الطفل يعدي عليه شهر واثنين وثلاثه واربعه والحاله زي ما هي، بالعكس بتسوء، لان بيحصل ضمور في العضلات وحاجات زي كده زي ما هنقول بعد شويه، وبناء عليه الحاله بتتاخر وبتبتدي تدخل علاج طبيعي، بيكون الحاله بدات يحصل عليها مضاعفات. فعشان كده الحل ايه؟ ان احنا الام تتابع طفلها لازم، وخصوصا زي ما قلنا في اول سنتين من عمره، ان اي تأخر عن الحاجات اللي احنا قلناها بشكل غير طبيعي تروح على طول. اول واحد بيتعامل مع الحالات دي دكتور المخ والاعصاب، هو اول واحد بيستلم الحالة ويبتدي يشوف الدنيا فيها ايه بالظبط، وهو اللي بيقدر يوصل للتشخيص. عشان كده اول ما تلاقي ابنك اتأخر في التطور الحركي عن المراحل اللي احنا قلناها بالترتيب ده، يبقى الام على طول تروح وتطلب نصيحة من دكتور المخ والأعصاب، وهو يعمله الفحوص اللازمة علشان خاطر يقدر يشخص الحالة، وبناء عليه نبتدي نعالج الطفل العلاج المطلوب ليه. يبقى ديت القصة بتاعت السؤال امتى اقلق واروح للدكتور. طيب من ضمن الأسئلة الشائعة تاني، هو ابني هيخف؟ يعني لو القصة اتشخصت ان هو فعلا في نسبة ضمور في خلايا المخ وخلاص الأم عرفت وبدأت تشوف هتعمل ايه، تستنى، هو ابني هيخف؟ في حاجات معينة لازم نعرفها عن الشلل الدماغي ولازم تكون في دماغ أي أم بتتعامل مع حالة طفل بالشكل ده. رقم واحد، الشلل الدماغي حالة ثابتة، بمعنى إن نسبة الضمور أو الخلايا اللي حصل لها ضمور ديت زي ما اتفقنا وقلنا في الأول إن هي بتحصل في المخ، الخلايا دي مش هترجع تاني، ودي صفة من صفات الجهاز العصبي المركزي زي ما قلنا اللي هو المخ والحبل الشوكي. أي خلايا بيحصل لها نسبة ضمور مش هترجع تاني. بس مش معنى كده إن مفيش علاج، لا، في علاج بس بطرق تانية هنشرحها بعد شوية، بس عشان تبقى عارفة ان الخلايا ديت خلاص هي دورها انتهى. في خلايا تانية ربنا طبعا مش خلينا كده، المخ عشان خاطر طبعا عضو زي ما شرحنا ان هو بيتحكم تقريبا في كل وظائف اليوم اللي احنا بنعملها، فعشان كده ربنا خلقنا زي خلايا احتياطي
اكتشفوها طبعا العلماء في وقت قريب ان في خلايا لما بيحصل نسبه ضمور لمجموعه خلايا معينه، بتبتدي الخلايا السليمه اللي حوالين الخلايا اللي حصل لها المشكله دي تبتدي تتنشط، وبناء عليه تبتدي تقوم بوظيفه الخلايا اللي حصل لها ضمور. طيب برضو ممكن تكون ناس لسه ما وصلتهمش المعلومه، الولد هيخف ولا لا؟ لو احنا اتكلمنا من الناحيه الوظيفيه ان هو هيقدر يرجع يتحرك بشكل كويس، ان هو يبتدي يقف ويمشي ويقعد والحاجات اللي احنا قلناها من شويه، في نسبه اطفال كتير جدا بترجع تمارس حياتها بشكل شبه طبيعي، ويبتدي يتحرك ويعتمد على نفسه ويعيش حياته زيه زي اي شخص طبيعي ما عندوش مشكله. لو اتكلمنا من ناحيه الخلايا اللي حصل لها ضمور، لا مش هترجع. بس اللي يهم الناس في الاخر ان الطفل يرجع ويتحرك بشكل كويس، ان هو يؤدي الوظيفه اللي حصل لها مشكله. يعني الطفل ما قعدش او ما وقفش او ما مشيش، دي الحاجه اللي احنا بنركز عليها كدكاتره او كاطباء، ان احنا نرجعها للطفل تاني، لانه اهم حاجه بالنسبه لنا في قصه الطب ان الانسان يقدر يعيش حياته بشكل طبيعي ويؤدي وظيفه بشكل طبيعي. فقصه ابني هيخف، لو احنا اتكلمنا من ناحيه الوظيفه، لا الوظيفه بترجع. ولو اي دكتور معلش يعني مش متخصص في حته المخ والاعصاب وقال لحضرتك معلومه ان ابنك مش هيمشي او ابنك عنده مشكله او خلاص كده او حطوه في البيت، لا، دلوقتي معظم الاطفال بترجع تمشي وبترجع تمارس حياتها بشكل طبيعي. طبعا لها شروط، بمعنى ان زي ما احنا قلنا من شويه ان ما ينفعش طفل مثلا يقعد عدد سنين طويله جدا ما تشخص وما تعالجش وما حدش عمل له اي حاجه وعايزه يرجع طبيعي بنسبه 100%. لا طبعا هيحصل مضاعفات، يعني نتيجه الفتره اللي الطفل ما تعالجش فيها دي ليها مضاعفات معينه احنا مش هنقدر نرجعها. من ضمنها مثلا يحصل تشوه في المفاصل، خلاص يعني الطفل هيبتدي يخش في جراحه وموال طويل كده، وبرضه مش هترجع بنسبة 100%. فعشان كده احنا بنقول دايما اهم نقطة في المرض ده وفي التعامل معاه هو وقت العلاج. كل ما يكون العلاج بدري كل ما تكون النتائج احسن بكتير بكتير بكتير. طيب الناس بتقول طب يعني لو مثلا ما كانتش عارفة وابنها كبر والطفل ما راحش للدكتور، خلاص كده ما فيش امل؟ لا طبعا الطفل بيجي بنبتدي نتعامل معاه ونشخصه ونشوف ايه المشاكل اللي حصلت له نتيجه عدم العلاج. في مشاكل كتيره جدا بترجع، من ضمنها مثلا ان يحصل عنده قصر في العضلات. الحاجات ديت في ليها وسائل كتيره جدا للعلاج، يعني ممكن تتعالج سواء علاج طبيعي او لو حالات متاخره شويه برضو بتخش جراحه، وجراحه برضو سهله وبسيطه، يعني مش قصه معقده، والطفل بيرجع العضله بترجع بحالتها الطبيعيه تاني. يعني في حتى مضاعفات كتيره جدا من اللي احنا اتكلمنا عنها ليها علاجات، بس يستحسن يعني كل ما نبعد، حتى دكاتره جراحه العظام بيقولوا الكلام ده، كل ما الطفل يبعد عن الجراحه كل ما يكون ده احسن له. وده معتمد بشكل، هنرجع تاني وتالت ورابع ونقول ان دي نقطه مهمه جدا، وقت التدخل الطبي كل ما يكون بدري كل ما هتكون النتائج احسن. طيب لو ما راحتش للدكتور ايه اللي هيحصل؟ رقم واحد زيه زي اي حاجه، طبعا كتير مننا شاف ناس قبل كده ايديها او رجلها اتكسرت واتحط في جبس عادي جدا، ما عندوش اي مشكله غير ان ايده اتكسرت وجبسها. الجبس تقريبا بيقعد، معظم الجبس بيقعد ما بين 3 اسابيع لشهر ونص، يعني من 3 ل6 اسابيع تقريبا، يعني معظم انواع الكسور. يعني شوف كده اي حد كان اتجبس وفك الجبس بتاعه، نتيجه احنا بنتكلم في حوالي 45 يوم عدم حركه على اقصى تقدير يعني. وشوف ايديه اللي كانت مكسوره ديت وقارنها بايديه السليمه اللي كان بيستخدمها، هتلاقي في فرق شاسع. وكل الناس اللي بتسمعنا دلوقتي بتقول الكلام ده. هتلاقي الايد اللي كانت متجبسه ديت اولا هتبقى الحركه بتاعتها صعبه جدا وفي منتهى الالم بالنسبه للحركه، ده رقم واحد. ده ليه؟ عشان حصل تيبس في المفاصل. رقم 2 هتلاقي حجم الايد نفسه بدأ يخس عن الايد الطبيعيه. ده ليه؟ لان العضلات اللي ما بتتحركش بيحصل لها نسبه ضمور، او نسبه، مش عايزين نقول كلمه ضمور، بس هيحصل لها نسبه ضعف شديد شويه، فهتبتدي العضلات دي حجمها يقل. احنا بنتكلم خلي بالكم يا جماعه في مضاعفات 45 يوم نتيجه جبس، كسر وجبس. ما بالك بقى لما تتكلم على طفل يقعد مثلا 10 سنين او 12 سنه ما بيتحركش، ما فيش اي جزء من اجزاء جسمه بيتحرك، رجليه متيبسه وايديه متيبسه وما فيش اي نوع من انواع الحركه. بالعكس ده احنا كمان عندنا مشكله في المخ، طبيعي هتحصل فيه مضاعفات، طبيعي. فاحنا مش عايزين ندخل في منطقه المضاعفات دي. طيب الطفل بيتشخص ازاي؟ يعني ايه؟ انا دلوقتي مثلا شاكه ان ابني عنده مشكله، حاسه ان ابني ما بيتحركش بشكل طبيعي، او اخر في سن الحاجات اللي احنا قلناها اللي هي ال4 حاجات اللي احنا قلناها من شويه.
اعمل ايه؟ رقم واحد هتروح لدكتور المخ والاعصاب. طيب دكتور المخ والاعصاب بيعمل ايه؟ بمنتهى البساطه بيشوف حركه الطفل مقارنه بسنه، وعلشان كده بقول لازم الام تكون متابعه. لان الدكتور انت مثلا جيتي لي مثلا والطفل عنده 10 شهور، انا ما اعرفش هو اتحكم، يعني جالي مثلا بيتحكم في راسه، ممكن يكون بدا يتحكم في راسه في 3 شهور اللي هو السن الطبيعي، وبالتالي الطفل غالبا مش هيكون عنده حاجه، وممكن بدا يتحكم في راسه من 10 ايام. تفرق جامد. فعشان كده كل ما الام تكون متابعه بيكون افضل في التشخيص واسهل يعني. فالدكتور بيقارن عمر الطفل مقارنه بالمهارات الحركيه بتاعته. يعني مثلا طفل 10 شهور، لو جالي طفل 10 شهور المفروض 10 شهور يكون بدا يتحكم في راسه ويكون بدا يقعد. لو هو لسه ما عملش حاجه من الحاجتين او ما عملش الحاجتين كلهم يبقى نبتدي نقلق. الدكتور بيبتدي يعمل ايه؟ بيعمل اشعه رنين رقم واحد، بيبتدي يشوف في حاجه نتيجه الضمور، بيكون في حاجه اسمها كهرباء بتنزل من المخ، بيعمل رسم كهرباء. بيعمل تيست كده يدوي معين، بيشوف مقاومه الايدين او التخشيبه بتاعه الرجلين والايدين، لو لقى الحاجات ديت وبعد كده بيحول للرنين المغناطيسي. لو شاف ان في ضمور في الخلايا بيبتدي يشخص الحاله ان هي ضمور في خلايا المخ او الشلل الدماغي. ده بالنسبه لقصه التشخيص. طيب الخطوه اللي بعد كده، احنا كده خلاص اتاكدنا ان الطفل عنده نسبه ضمور بخلايا المخ. الخطوه اللي بعد كده ايه؟ اللي هي العلاج، ودي الخطوه المهمه عشان نعرف الشلل الدماغي. الشلل الدماغي ليه طريقتين في العلاج. رقم واحد طبعا اللي هو العلاج الدوائي، اللي هو الادويه اللي بيوصفها لك الدكتور، ودي لو قلنا نسبتها قد ايه من الاعتماد او دورها في العلاج ما تتعداش 10%، ودكاتره المخ والاعصاب بيقولوا الكلام ده، ما تتعداش ال 10%. ليه؟ لان هي الادويه نفسها المشكله عنده في الحركه. الادويه اللي بيديها له الدكتور على قد ما بيقدر بيحاول ان هو، لان احنا زي ما هنقول بعد شويه بيكون في تخشيبه شويه في الايدين وتخشيبه في الرجلين والحاجات دي كلها، الدكتور بيحاول يدي ادويه عشان خاطر تقلل التخشيبه دي ويحاول يخلي الطفل يستجيب كويس بالعلاج الطبيعي. طيب ال 90% الباقيه من العلاج هي علاج طبيعي. ليه؟ لان المشكله زي ما اتفقنا عندنا اساسا في الحركه، بمعنى ان الطفل ما بيعرفش يتحكم في راسه او ما بيقعدش او ما بيقفش او ما بيمشيش. الاربع حاجات دول اساسا حركه، والعلاج الطبيعي هو الفرع من فروع الطب اللي بتتعامل مع الحركه. يبقى 90% من علاج الحاله ديت علاج طبيعي. وزي ما احنا بنقول للامهات ان في الحالات اللي زي كده العلاج الطبيعي بيكون بالنسبه للطفل زي الميه والهواء، يعني حاجه مهمه جدا وضروره جدا في حياته. وطبعا بعد اذن ربنا ان العلاج الطبيعي بيكون هو سبب اذا كان الطفل ده بعد كده هيكون شخص طبيعي ومنتج في المجتمع ولا هيكون شخص معاق وعنده مشاكل كتيره جدا. يبقى ان احنا بنتكلم في مجال الحركه، لو الطفل عنده شلل دماغي ومؤثر عليه بشكل كبير في حته الحركه يبقى علاجه حاجتين. رقم واحد اللي هو الخط العلاج الرئيسي زي ما بنسميه اللي هو العلاج الطبيعي. رقم اتنين اللي هو الادويه اللي بتساعد العلاج الطبيعي، لان في حاجات مثلا بيكون زي ما اتفقنا ان بيكون عنده نسبه كهرباء زياده او حاجات زي كده، طبعا الادويه بيكون ليها دور ان هي تظبط لنا القصه دي بحيث ان الطفل برضه تتحسن استجابته في الجلسات والجلسات العلاج الطبيعي. طيب احنا دلوقتي قلنا ازاي بنشخص المرض وقلنا ايه خطوات العلاج. العلاج الطبيعي ده عباره عن ايه بمنتهى البساطه؟ يعني احنا قلنا ان القصه اساسا عندنا مشاكل في الحركه. العلاج الطبيعي بمنتهى البساطه زي ما اتفقنا هو العلاج بتاع الحركه. يعني ايه؟ يعني الطفل بيجي لنا مثلا ما بيقعدش، بيجي الطفل بنشخصه من الناحيه الحركيه، بنشوف ايه العضلات اللي اتاثرت نتيجه ان هو لسه ما اتطورش او العضلات اللي اتاثرت نتيجه نسبه الضمور. هنلاقي عندنا مثلا عضلات ضعيفه، هنلاقي عندنا عضلات مشدوده زي ما هنقول دلوقتي، هنلاقي عندنا مثلا مفاصل معينه بدا يحصل فيها نسبه تشوهات او حاجه نتيجه الاربطه. حاجات كده تفاصيل معينه هنقولها لكم دلوقتي يعني بعد خطوتين. حاجات معينه احنا بنبتدي نشوفها علشان خاطر نبتدي نحط له البرنامج بتاع العلاج الطبيعي المظبوط بتاعه. قبل ما ندخل في تفاصيل العلاج الطبيعي احنا بس عايزين نقول نقطه مهمه، ان الشلل الدماغي بيتقسم، المرض نفسه بيتقسم لثلاث اصناف او 4 يعني. رقم واحد اللي هو الشلل الدماغي التشنجي. يعني ايه شلل دماغي تشنجي؟ اللي هو الطفل بيكون متخشب فيه، وممكن ناس حتى اللي ما يكونوش بيتعاملوا مع الحالات اللي زي كده شافوه، يعني حصل ان هم شافوا حالات بالشكل ده. بيلاقي الطفل الاربع اطراف بتوعه مشدودين جدا،
الام بتشتكي دايما ان هي لما بتيجي تتعامل معاه او حاجه بيكون في مشاكل او صعوبه في تاني المفاصل، سواء مفاصل الاطراف العلويه اللي هي الايدين او الرجلين. بيقول لك ده في، بس الام بتقول دايما في بغير له مثلا او باكله بصعوبه، بحاول اقعده بصعوبه، بتحس دايما ان في حاجه مقاومه شديده في الحركه وهي بتحرك الطفل. ده اول نوع من انواع الشلل الدماغي اللي هو الشلل الدماغي التشنجي، وده اشهر نوع من انواع الشلل الدماغي. ده ممكن ياثر على اطراف الاربعه، والحاله دي بنسميه رباعي. ممكن ياثر على يعني الاطراف الاربعه بس هيكون متوزع بشكل مختلف. يعني ايه؟ يعني هيكون برضو مؤثر على الايدين والرجلين، بس هتلاقي الرجلين بشكل اكبر، ده ليه اسم تاني. او ممكن تلاقيه برضو بيأثر على الايدين والرجلين بس، بيأثر على الايدين بشكل اكبر. المهم يعني عشان ما ندخلش في تفاصيل ونتوهكم معانا، اول نوع اللي هو الشلل الدماغي التشنجي. والشلل الدماغي التشنجي ده زي ما قلنا ابرز ميزه ليه ان هو بيكون دايما فيه مقاومه للحركه، سواء الاطراف السفليه او الاطراف العلويه. طيب ده اول نوع. ايه النوع الثاني؟ اللي هو الشلل الدماغي الارتخائي. يعني ايه الارتخائي؟ تلاقي عكس الشد على طول، تلاقي الطفل مرتخي خالص زياده عن اللزوم. والنوع ده دايما بيكون فيه صعوبه شويه في التعامل معاه، لان الطفل لما بيكون مشدود بيكون سهل ان انت تاخد منه وظيفه، انما الطفل لما يكون مرتخي خالص بيكون صعب ان انت تحركه، حتى بيكون متطلب حرص شويه اثناء العلاج، لان بيكون نتيجه الارتخاء بتاع العضلات بتكون مفاصله مش ثابته، وممكن يتعرض لو ما اتعالجش بطريقه مظبوطه ممكن يتعرض لخلع او كسر او مشاكل كتيره في مشاكل العظام المختلفه. عشان كده النوع دوت من الشلل الدماغي محتاج تعامل خاص شويه، وبيكون صعب شويه في التعامل، ومحتاج دكتور يكون عنده خبره كويسه عشان خاطر يقدر يتعامل معاه بطريقه مظبوطه. يبقى اول نوعين الشلل الدماغي التشنجي، وعكسه اللي هو الشلل الدماغي الارتخائي. النوع الثالث اللي احنا قلنا عليه اللي هو الشلل الدماغي الترنحي. يعني ايه الترنحي؟ يعني زي الله يرحمه كده ياسر عرفات، حته الهزه او الرعشه اللي كانت في ايده، ده مش شلل دماغي طبعا، ده حاله تانية، بس انا بحاول اقرب لكم يعني ايه ترنحي. تلاقوا الطفل دايما مش ثابت، في رعشه في ايديه او في جسمه عموما، وبيقول لك تيجي الام تقول لك بيمشي بس حاسه ان في رعشه كده. ممكن يكون ده شلل دماغي ترنحي، او ممكن يكون مشكله في مشاكل الاتزان. يعني ده ممكن يكون، يعني دي برضو معتمده على خبره الدكتور في التشخيص، وانه يقدر يفرق ما بين الحالتين، لان الحالتين كل حاله ليها طريقه تعامل مختلفه تماما عن الحاله الثانيه. فعلشان كده التشخيص بالنسبه لنا مهم جدا، ان انت تقدر تعرف ايه نوع الحاله اللي انت بتتعامل معاها، لان ممكن تكون الام عملت اللي عليها وراحت للدكتور وشخصت مظبوط، وبعد كده راحت بدات علاج طبيعي، بس دكتور العلاج الطبيعي بيتعامل مع الحاله او قدر يشخصها بان هي تشخيص غلط، وبناء عليه عامل لها برنامج غلط، وبناء عليه بتعد برضو نفس القصه او نفس المشكله، ان بيعدي على الطفل وقت كتير جدا والطفل ما بيتحسنش. فعشان كده حته التشخيص دي مهمه جدا. انا بحاول اقول لكم مع انها فيها تفاصيل طبيه رخمه شويه، انا عارف ممكن اكون كترت شويه في التفاصيل الطبيه، بس الحاجات دي مهمه ان الام تبقى عارفاها عشان تبقى عارفه هي بتتعامل مع ابنها ازاي. يعني ناس كتير بتيجي تقول لنا مثلا انا قعدت سنه او سنه ونص اعالج الولد وما لقيتش اي نتيجه، وساعات نسبه كبيره منهم طبعا بيكونوا صح، ونسبه برضه منهم بيكونوا غلط، لان الطفل بيكون برضه اتحسن بس هي مش عارفه ازاي تعرف اذا كان الطفل بيتحسن ولا لا، وبرضه ده هنحاول نقوله لكم. الو. الو. ايوه. الو. ايوه مع حضرتك. الو، ازي حضرتك؟ اخبارك؟ عامله ايه؟ اتفضلي. ايوه يا دكتور. اتفضلي، اهلا وسهلا. عندي طفل عنده سنه و7 شهور وما بينطقش الا يا دوبك بابا وماما، مفيش غير كده. تمام. وبمزاجه يعني تقعد طول النهار تقول له قول حاجه، مفيش، ما بينطقش اي حاجه الا بابا ماما. تمام. سنه قد ايه؟ سنه و7 شهور. طب عنده مشاكل في الحركه ولا الحركه؟ لا ما شاء الله ما شاء الله، لا ده مشي سنه على سنه وعادي يعني. طب تمام. بص حضرتك، مفيش الا الكلام. تمام. هو يعني طول ان شاء الله ما فيش مشاكل في الحركه، يبقى هي القصه كلها ممكن تكون قصه في النطق بس. عموما عشان برضو تبقى حضرتك مطمنه، احنا بنقول ان الطفل المفروض التطور الطبيعي بتاع اللغه بيقعد لغايه سن 3 سنين. أيوة. تمام. فلغايه هو قبل، يعني هو لسه ما جابش 3 سنين، فعشان كده ممكن ما يكونش فيه قلق شويه ان هو يكون عنده مشكله في التخاطب. وبعدين يعني هو ما دام بدا يطلع حروف، بس ان شاء الله هيبتدي يتكلم. لو الطفل عدى 2.5 سنين او 3 سنين وما اتكلمش وفضل على نفس المستوى، في الحاله ديت ان انت هتبتدي حضرتك تروحي لدكتور تخاطب او اخصائي تخاطب او مركز. يعني ده بعد 3 سنين؟ علشان يبتدي الدكتور، يعني عشان نتاكد ان في مشكله. ايوه. بس حضرتك ممكن، يعني انا بقول لحضرتك مش لازم تستنى ل3 سنين. يعني هو مثلا حضرتك بتقولي عنده سنه و7 شهور تقريبا، يعني ايوه.
يعني هو مثلا لو 6 شهور كمان، لو قعد 6 شهور كمان وفضل على نفس المستوى ما تغيرش ونفس الكلمتين اللي هما بيقولهم او نفس مستوى اللغه، يبقى في الحاله دي حضرتك ممكن تروحي تبتدي تاخدي جلسات تخاطب. وعلى فكره يعني طالما ان شاء الله ان شاء الله يعني بدا يتكلم كده، وسنه و7 شهور برده مش سن كبير يعني، ان شاء الله هيكون مش محتاج حاجات زي كده. بس زي ما بقول لك انت اهم حاجه المتابعه، يعني تقعدي اصل هو كان دخل حضانه وكان وزنه قليل جدا، كان كيلو. معرفش هل ده مؤثر يعني ولا ايه؟ ممكن يكون مؤثر، ممكن يكون مؤثر، بس يعني طالما يعني انا اللي حابب اقوله لك او اللي حابب ان حضرتك تفهميه ان احنا لغايه دلوقتي انت ماشيه، يعني لسه ما نقدرش نقول في حاجه مش طبيعيه. ايوه تمام، يعني لغايه دلوقتي الحاله تقريبا ماشيه بمعدل طبيعي. خلاص، بس المطلوب من حضرتك ان انت تقعدي حوالي 6 شهور كده تقريبا تحت الملاحظه، بتشوفي اذا كان في تطور في الحركه. أيوة. في الكلام، ولا نفس مستوى الكلام واقف عند نفس النقطه اللي احنا عندها دلوقتي. لو فضل ثابت يبقى حضرتك ممكن تروحي لمركز تخاطب، وبناء عليه تبتدي يعملوا له جلسات تخاطب ويبتدي يتكلم بشكل طبيعي. ما تقلقيش ان شاء الله ما فيهاش مشكله يعني. ان شاء الله ان شاء الله. شكرا. الف سلامه. لا شكرا لك. طيب احنا وصلنا لغايه انواع الشلل الدماغي. يبقى قلنا اول حاجه اللي هو الشلل الدماغي التشنجي، رقم 2 اللي هو الشلل الدماغي الارتخائي، رقم 3 اللي هو الترنحي او اللي هو فيه الحركه مش مظبوطه. النوع الرابع اللي هو النوع الميكسد او المختلط، يعني ممكن ياخد النوع الاول مع الثاني او النوع الاول مع الثالث، وده يعني شايع بس اللي هو يعني برضه ما نقدرش نصنف. في ناس بتصنفه ان هو نوع لوحده، وفي ناس بتعتبره ان هو مختلط ما بين الانواع يعني. بس الثلاث حاجات الاساسيه احنا قلنا، يا اما شد اللي هو التخشيبه اللي احنا قلنا عليها، يا اما الارتخاء اللي هو الطفل مرخي خالص، يا اما النوع الثالث اللي هو الترنحي. دول الثلاث انواع الاساسيه او الرئيسيه للشلل الدماغي اللي احنا بنتعامل معاهم. طيب في مشاكل بتيجي مع الشلل الدماغي زي ما جالنا الاتصال من شويه، مش شرط ان الموضوع بس يكون في الحركه، لا ممكن يحصل، وغالبا ما بيحصل مشاكل مصاحبه للحركه. بمعنى ايه؟ ممكن يكون عنده مشكله في التخاطب زي ما سمعنا من شويه، ان هو ممكن يكون الطفل ما بيتكلمش. ممكن يكون عنده مشكله عقليه، يعني الطفل يكون عنده نوع من انواع التاخر العقلي، وده ليه درجات وليه تصنيف معين. ممكن يكون الطفل ما بيعرفش يستخدم مهارات ايديه. ممكن يكون الطفل عنده مشاكل في السمع، ما بيسمعش، حصل تأثير على عصب السمع او منطقة السمع في المخ. ممكن يكون الطفل ما بيشوفش او عنده نسبة حول، وغالبا النوع التشنجي بيجي معاه نسبة حول، ودي برضو ليها علاج. يعني طبعا نتيجة تطور الطب الحمد لله ما فيش اي مشكلة حاليا دلوقتي تواجهنا في الشلل الدماغي الا وليها حل. بس زي ما قلنا العامل الاساسي والحيوي هو وقت التدخل. كل ما كان التدخل مبكر كل ما بيكون احسن، وده مش هيجي الا لو الام متابعه، بمعنى ان هي عارفه ابنها عنده قد ايه والطبيعي في السن ده ايه. لو هي مش عارفه النقطه دي ممكن يكون ابنها عنده مشكله وهي مش متابعه، وبناء عليه برضه هيحصل مضاعفات. فديت معظم المشاكل اللي بتبقى مصاحبه للمشاكل بتاعه الحركه. وبرضه يعني زي ما قلنا كل المشاكل دي دلوقتي ليها حل. يعني اذا كانت مشكله التخاطب فهي ليها مشكله النطق ليها علاج تخاطب. اذا كانت مشكله اللي هي التاخر الحركي ليها تنميه مهارات وليها تعليم خاص. اذا كانت مشكله السمع ففي اجهزه معينه الدكاتره بتوع السمعيات بيبتدوا يركبوا له اجهزه معينه او عمليات معينه بحيث ان هو يبتدي يسمع. اذا كانت النظر ليه نظارات معينه عشان تعالج مشكله الحول، او حتى عمليات عشان خاطر تعالج القصه ديت. فبس زي ما اتفقنا معلش انا بكررها كتير بس هي دي اهم نقطه اللي انا بحاول عايز اوصلها النهارده، اللي هي الوقت بتاع التدخل. كل ما كان مبكر كل ما كان افضل. طيب احنا وصلنا بالنسبه لقصه العلاج الطبيعي في طريقه التشخيص. احنا قلنا الطفل بيتشخص ازاي؟ ان هو بيروح للدكتور بتاع المخ والاعصاب وبيعملوا الفحوص، واذا شخص ووصل للتشخيص فعلا ان هو مصاب بنسبه شلل دماغي يبتدي يروح للعلاج الطبيعي علشان خاطر يبتدي يتعالج. طيب احنا في العلاج الطبيعي بتبتدي نعمل ايه بقى؟ زي ما قلنا بنشوف الطفل ايه تاثير عدم الحركه ده. يعني لو احنا رجعنا لانواع الشلل الدماغي هنلاقي مثلا لو هو عنده شلل دماغي تشنجي هنعرف التشنج ده او الشده او التخشيبه اللي احنا قلنا عليها دي مأثره على ايه؟ مأثره على ايديه بس ولا ايديه ورجليه؟ طيب انهي عضلات متأثره اكتر؟ وبناء عليها نبتدي نعمل البرنامج بتاعنا. لو الطفل حاله تانية مثلا ترنحي يبقى هنلاقي معظم المشكله ما فيش تخشيبه في الايدين ولا الرجلين، بس القصه معظمها هيكون في الاتزان، وده برضو ليه طريقة علاج تانية مختلفة عن النوع الأولاني. فلازم عشان كده بنقول لازم كل ما يعني حضراتكم لما تروحوا المركز علاج طبيعي عشان خاطر تعالجوا ولادكم لازم تتأكدوا إن عملية التشخيص
كويسه وتمت بشكل صحيح، عشان لو ده ما تمش بشكل صحيح العلاج غالبا هيكون ماشي في سكه غلط. طيب في نقطه عايزين نقولها برضو مهمه شويه، اللي هي الام ازاي تعرف ابنها اذا كان بيتطور ولا لا. يعني هو راح مركز علاج طبيعي، ازاي تعرف اذا كان ابنها كده ماشي كويس ولا لا؟ هقول لكم كده على طريقه سهله بنقولها للعيانين او للمرضى اللي معانا في المركز، ودي سهله ان انتوا طريقه سهله جدا، مش محتاجه لا خبره ولا محتاجه معرفه ولا قرايه ولا حاجه خالص. بمنتهى البساطه، انت ابن حضرتك بعد ما يتشخص ويروح المركز وبدا العلاج مثلا النهارده، بتيجي تصوره هو دلوقتي بيعرف يعمل ايه، مثلا بيتحكم في راسه او بيقعد او بيقف ايا كان، بتصوره النهارده وهو بدا العلاج الطبيعي وهو في الحاله دي، يعني وهو قاعد بتصوره، او حتى هو يعني المهم بتصوره وهو صاحي طبعا مش نايم خالص، يعني المهم يكون صاحي بس بيعمل اي نوع من انواع الحركه وبتصوره. وكل شهر بتبتدي حضرتك تصوره فيديو تاني، ما تعتمدش على عينيك. ليه؟ لان انت حضرتك مصاحب للطفل وبتشوفه كل يوم وكل وقت، فممكن يكون بيحصل تغيير بس حضرتك مش هتقدر تميزه لان انت شايفه كل يوم. فالفيديو فايدته ان انت بتصوره النهارده مثلا وبتصوره بعد شهر وبتقارن ما بين الاتنين. في الحالة دي هتلاقي فيه فروق، لو العلاج طبعا ماشي مظبوط اكيد هتلاقي فيه فروق، اكيد هتلاقي فيه حاجات الطفل بدأ يعملها ما كانش بيقدر يعملها الاول، او حاجات بدأ يعملها كان بيعملها الاول بس بدأ يعملها بشكل اكتر او اصح. تمام؟ فدي اسهل طريقه احنا بنقولها للاولياء الامور ازاي يعرفوا اذا كان ابنهم بيتحسن ولا ما بيتحسنش، ان هم يصوروا فيديو النهارده ويصوروا فيديو بعد شهر وبيقارن. طبعا كل شهر القصه دي بتتكرر وبناء عليه بيبتدي يعرف اذا كان الطفل بيتطور ولا ما بيتطورش. اكيد طبعا يعني زيه زي اي مرض، الشلل الدماغي بيعتمد او التحسن فيه بيعتمد على درجه المرض. يعني طبعا اكيد الشلل الرباعي اصعب شويه من الشلل النصفي، والشلل زي ما اتفقنا الشلل التشنجي عموما بيكون اسهل شويه في العلاج بتاعه من الشلل الارتخائي. يعني في حاجات كده افضل من حالات، بس معظم حاليا يعني مع العلاج الجديد اللي ظهر اللي هو العلاج المكثف اللي هنتكلم عليه دلوقتي، معظم الحالات دلوقتي بتوصل لمرحله كويسه جدا من التطور يعني، وبتوصل لمرحله مرضيه جدا بالنسبه لولي الامر. بس طبعا دايما ده بيقف بشكل كبير زي ما قلنا على التشخيص الصحيح، وفي نفس الوقت على شده الحاله ووقت التدخل العلاجي. طيب ايه انواع العلاج الطبيعي؟ هو في فرق ما بين علاج طبيعي وعلاج طبيعي؟ في فرق ما بين علاج طبيعي وعلاج طبيعي. يعني ايه؟ زمان او المدرسه القديمه احنا كنا شغالين بالمدرسه التقليديه في العلاج الطبيعي اللي هو معظم الناس شغاله بيها يعني او كانت شغاله بيها، اللي هي المدرسه الجلسه يوم ويوم 3 جلسات في الاسبوع، الجلسه نص ساعه او ساعه الا ربع، شويه تمارين يدويه كده اهو، السلام عليكم وعليكم السلام. القصه دي انتهت تماما على فكره، وللاسف احنا في مصر في ناس مصره على القصه دي. ويا ريت حضرتك لما تبتدي تودي طفلك عشان خاطر يتعالج يا ريت يعني تروح توديه لمركز متخصص في علاج الاطفال، بلاش مراكز العلاج الطبيعي العامه. مش عشان حاجه، تجهيزات لو انت هتعمل مركز علاج طبيعي مظبوط او هتعالج علاج طبيعي مظبوط، انت هتحتاج مساحه كبيره جدا ومحتاج ناس متخصصه في القصه دي، لان حاليا العلاج المكثف او العلاجات الجديده اللي بتجيب نتيجه الجلسات بتوصل ل6 ساعات يوميا. انت متخيل ان الطفل يقعد 6 ساعات يوميا يتعالج؟ حاجه صعبه جدا، محتاجه رعايه معينه ومحتاجه حد عنده خبره ومهاره معينه عشان يقدر يتعامل مع الطفل على مدار الساعات الطويله دي ويقدر فعلا يخلي الطفل يستفيد بشكل كويس. فعشان كده لا يعني يا ريت حضرتك لو هتودي ابنك او ابن حضرتك بيعاني من مشكله شلل الدماغ او عنده مشاكل في الحركه، يا ريت يكون مركز متخصص في العلاج الطبيعي للاطفال. يعني اتاكد ان حضرتك ان المركز مجهز بشكل اساسي علشان الاطفال، والدكتور اللي بيتعامل مع حاله الطفل هو دكتور متخصص في مجال الاطفال. اول صوره طبعا اللي احنا شايفينها قدامنا ديت ده جهاز من ضمن الاجهزه اللي احنا بنستخدمها في العلاج المكثف اللي كنا بنقول عليه، ده جهاز اسمه اوجل او اسمها وحده الجيم المتعدده. ده وظيفته ايه؟ بمنتهى البساطه ان زي ما انتم شايفين كده الطفل بيكون نايم على وشه او على ظهره، يعني ايا كان الوضع او على حسب نوع العضلات اللي احنا بنتعامل معاه، وبناء عليه بنبتدي نتعالج او نتعامل معاه. بمعنى ايه؟ ان احنا مثلا عندنا عضله معينه عايزين نكثف عليها العلاج او عايزين ان احنا نركز عليها شويه متاثره اكتر من غيرها، الجهاز ده بيسمح لنا ان احنا نبتدي نعزل العضلات. بمعنى ايه نعزل العضلات؟ ان احنا مثلا لو عندنا عضله زي ما اتفقنا ان هي عندها مشكله كبيره شويه وان احنا محتاجين نركز عليها العلاج، الجهاز ده بيسمح لنا بطريقه ربط طبعا معينه ان احنا نبتدي نتعامل مع عضله، وده
في ميزه كبيره جدا عن العلاج التقليدي. يعني لو حضرتك بتتعالج علاج اللي هي الجلسات التقليديه او الجلسات العاديه مش هتشوف الجهاز ده، لان الجلسات التقليديه والجلسات العاديه بتتعامل مع الطفل بشكل عام. الصوره الثانيه ده حاجه اسمها الجهاز العنكبوتي. الجهاز العنكبوتي ده او السبايدر او السسبنشن، ليه كذا اسامي، يعني ليه كذا اسم، الناس كلها بتتعامل، كل واحد بيتعامل باسم تجاري مختلف يعني. المهم الفكره بتاعته عموما ان الطفل زي ما انتم شايفين كده هو عباره عن قفص حديد وبيبتدي يتربط فيه استرابات او اساتك، وبيبتدي الطفل يلبس حزام مخصوص كده حوالين الوسط بتاعه، وبيبتدي الطفل يتربط بالاساتك ديت بحيث ان هو يبتدي يحس ان وزنه فري، بيتحرك بشكل فري، ما عندوش مشكله في الحركه. وبالجهاز ده على فكره احنا دايما سابقين بخطوه. يعني ايه؟ يعني الطفل لو ما بيعرفش يقف في الحقيقه الجهاز ده بيقدر يوقف. دي برضو صورة تانية للجهاز اللي احنا شفناه من شوية، بس ده خاص بالمشي. يعني الطفل لما بيعرفش يمشي بيدخل في الجهاز ده، بيبتدي يلبس الحزام، وبرضو نفس القصة بيبتدي يحرك رجليه وبيبتدي يمشي وبيبتدي يتعامل بشكل طبيعي في المشي. وده زي ما اتفقنا ان احنا دايما بنكون سابقين بخطوة بالجهاز ده. دي حاجة تانية من صور العلاج المكثف. ده تمرين، ده طفل طبعا ما كانش بيعرف يقعد او كان عنده مشاكل في الجلوس، وبناء عليه في ساعة معينة كده بنخصصها في العلاج المكثف للطفل اللي ما بيعرفش. يعني دي مهارة القعاد، الطفل ده ما بيقدرش يقعد، فبنبتدي ان احنا نتعامل معاه في وضع الجلوس زي ما انتم شايفين كده. وطبعا بتبقى جلسة طبية صحيحة او جلسة بطريقة صحيحة عشان الطفل يستفيد ويقعد بالشكل المظبوط. ده برضو قصة تانية من السسبنشن او اللي هو الجهاز العنكبوتي، ان احنا بنبتدي نمشي الطفل. يعني الطفل ده ما بيعرفش يمشي زي ما انتم شايفين كده، بيكون مربوط بالاسترابات حوالين الوسط والحزام اللي احنا اتكلمنا عليه من شوية، وبيبتدي الطفل يبتدي يتحرك ويحرك رجليه، ويبتدي الطفل يمشي بشكل طبيعي، وبنتغلب على معظم المشاكل اللي موجودة عنده، ومش محتاجين ان احنا نبتدي نقعد في العلاج فترة طويلة. ديت صورة من تمرين المشي. بمعنى ايه؟ ان الطفل لما بيبتدي يعمل مشي بيبتدي طريقه، طبعا زي ما اتفقنا ان هي طريقه مختلفه عن طريقه المشي التقليديه. يعني ديت طريقه مشي صحيحه، الدكتور بيقدر يحدد طريقه المشي المناسبه لكل طفل بناء على حالته او حسب حالته، وبيبتدي بناء عليه يقرر نوع المشيه المناسبه للاطفال دي. طبعا زي ما اتفقنا ان المشي هو عمليه ديناميكيه معقده شويه وليه كذا مرحله. المفروض ان الدكتور يبتدي يتعامل مع كل مرحله من مراحل المشي على حده. يعني المفروض ان المشي بيبتدي مرحله وقوف وبعد كده مشي، او مرحله اللاندنج، او ان هو ازاي يقف على حاجه، او ازاي يسند على حاجه. الحاجات دي كلها لازم نركز عليها، ودي بتفرق طبعا من دكتور لدكتور يعني. ديت معظم الصور اللي احنا اتفقنا عليها. يعني دي صور مختلفة من قصة المشي زي ما اتفقنا، في أوضاع مختلفة وبطرق مختلفة علشان خاطر نقدر نوصل لأنسب طريقة مشي للطفل وبناء على التشخيص والحالة بتاعته. طيب عشان الوقت برضو بتاع البرنامج هنقدر نقول نصايح عامة لمعظم الأطفال أو معظم المرضى. رقم واحد زي ما اتفقنا إن الأم لازم تفضل متابعة حالة الطفل وتعرف هو وصل لمرحلة إيه. 2 ان لما حضرتك تروح تودي مركز بتاع الطفل المركز علاج طبيعي، يا ريت يستحسن ويفضل ان هو يكون مركز متخصص في العلاج الطبيعي. رقم 3 الحته اللي بحب اشدد عليها، دكتور المخ والاعصاب ودكتور العلاج الطبيعي مش عيب انك تودي ابنك ليه، لا بالعكس خالص، ده ما تستسهليش، لان كل ما كان التدخل بشكل مبكر كل ما كان النتائج افضل واحسن، والطفل بتاعك ان شاء الله هيوصل لمرحله في الحركه ان هو يقدر يعتمد على نفسه وتقدر تشوفيه بشكل طبيعي وبشكل سليم. رقم 4 العلاج الطبيعي يا جماعة دلوقتي تقدم جدا، والعلاج المكثف في 6 ساعات هو ليه طريقة معينة في التعامل وما بيضرش الطفل، بالعكس ده بيفيده جدا. والجلسة اللي هي الساعة وربع أو الساعة إلا ربع 3 أيام في الأسبوع ديت مش هتجيب نتيجة مع معظم الأطفال، لأن المرض ده مرض عنيف وبيأثر على الأطفال بشكل كبير، وبناء عليه محتاجة عدد ساعات كتيرة شوية عشان تقدري تتعاملي مع الطفل بشكل طبيعي. وكل ما كان الطفل طبعا تحت رعاية طبية أفضل كل ما كانت النتائج أحسن. رقم 5 لو في عندك مشاكل مصاحبه للعلاج الطبيعي زي ما اتفقنا اللي هي سواء كانت تخاطب او تنميه مهارات او الحاجات اللي هي المختلفه ديت، برضو بيكون في مراكز متخصصه في الحته دي، او حتى في مركز العلاج الطبيعي ممكن تلاقي الحاجات دي مصاحبه للنشاط العلاج الطبيعي، وبناء عليه الطفل بياخد كذا علاج مع بعض، بس طبعا بترتيب اولويات. يعني زي ما اتفقنا ان المشكله الاساسيه اساسا اللي هي الحركه، وهي الحاجه الاساسيه اللي احنا بنركز عليها في العلاج، لان هي دي اهم نقطه المفروض ان احنا بنعالجها. لان الطفل لو مهما اتعالج بس ما بيتحركش بشكل سليم مش هيقدر يؤدي حياته بشكل طبيعي. يعني اهم حاجه ان الطفل يقدر يوصل لمرحله المشي لو قدرنا طبعا حالته سمحت بكده، او على الاقل الوقوف او يمشي بوسيله مساعده زي كراتشز او عصي، يعني اللي هي عصي المساعده. اهم حاجه ان هو يقدر يؤدي الوظيفه، يعني يقدر يعتمد على نفسه، يتنقل من مكان لمكان من غير مساعده
من غير مساعده حد. طيب اتعامل مع طفل ازاي لو انا عندي مشكله مثلا في البلع مصاحبه ليه؟ غالبا يعني معظم ده سؤال برضو شائع معظم الامهات بتساله لنا. نوع الاكل بيفرق. يعني الاكل الخشن بلاش اكل خشن، يعني حاول ان انت تخلي قوام الاكل يعني ايه سهل في البلع، بمعنى ان انت ممكن مثلا تحط الاكل مثلا وتخليه سايل باي طريقه، يعني بالهرسه او باي طريقه تانية، المهم تخلي الاكل سايل شويه. وفي تمارين معينه برضو في العلاج الطبيعي ممكن يعملها لك دكتور العلاج الطبيعي بتساعد عمليه البلع او التحكم في اللعاب. الحاجات دي كلها اي نعم بتبقى مشاكل بسيطه ومش مؤثره في قصه الحركه، بس في نفس الوقت بتبقى قصص مزعجه شويه للامهات. الحاجات دي كلها اهم حاجه زي ما اتفقنا التشخيص المظبوط. يعني كل ما كان التشخيص ادق وكل ما كانت عمليه التقييم ادق كل ما هنقدر نوصل لمعظم مشاكل الطفل وهنقدر نتعامل معاها بالشكل الصحيح او الشكل المظبوط. النصيحه اللي بعد كده اللي حابب اقولها لكم اللي هي الادويه يا جماعه، الادويه المخ واعصاب حساسه جدا. ما ينفعش ان الام تدي ابنها كده دواء من نفسها، لا، لازم ادويه المخ والاعصاب حساسه جدا للوقت وللكميه. بمعنى ان الدكتور لما يكتب لك ادويه معينه لازم تلتزمي بالكميه المحدده ليكي من قبل الطبيب، وفي نفس الوقت تلتزمي بالمواعيد. مفيش حاجه اسمها تفوتي جرعه وتعملي جرعه، لا، الكلام ده بيأثر بشكل غير مباشر برضه على العلاج الطبيعي. يعني كل ما تلتزمي بالادويه هتلاقي العلاج الطبيعي برضه الاستجابه بتاعته احسن. في حاجه كمان برضو ممكن تكون ناس كتير منكم سمعوا عنها، اللي هي العلاج بالاكسجين المضغوط. العلاج بالاكسجين المضغوط ده حاجه برضو كويسه جدا للاطفال طبعا، وبتنشط المخ، وخصوصا الجماعه اللي بيكونوا عندهم مشكله في نقص الاكسجين. حاجه كويسه ومساعده، بس مش هو مش علاج على فكره. يعني بمعنى ان هو الطفل مش هيخف بالاكسجين، لا، هو حاجه مساعده، يعني زيه زي الادويه كده. نعم هي حاجه اقوى شويه بس هي حاجه مساعده. يعني الناس بتعتمد ان هي بتعمل جلسات اكسجين وخلاص، يقول لك هو ده العلاج. لا، ده مش علاج، ده هو القصه كلها ان انت حضرتك بتعمل جلسات علاج اكسجين عشان خاطر تنشط خلايا المخ، وبناء عليه هتبتدي الطفل يتحسن اكتر او اسرع ويعمل الجلسات بشكل افضل، وبناء عليه يوصل لنتائج احسن في العلاج الطبيعي. اخر نقطه كنت حابب اكلمكم عليها اللي هي الخلايا الجذعيه. ناس كتير جدا بتسال ايه الخلايا الجذعيه وايه موضوع الخلايا الجذعيه وازاي نقدر نعمل خلايا جذعيه والكلام ده كله. الخلايا الجذعيه طبعا هي اخر حاجه طبعا توصل لها المجال الطبي في علاج امراض كتيره من ضمنها الشلل الدماغي او عموما ضمور خلايا المخ، ودي طبعا بتتم تحت اشراف طبيب طبعا. بس مش هي الحل السحري للحالات. يعني اهم حاجه ان انت تكون الاول تعمل علاج طبيعي وتشوف ايه المناسب لطفلك، واهم حاجه ان انت تروح للدكتور المتخصص في الحاله دي. طبعا اتمنى ان انا اكون فدت حضراتكم في الحلقه ديت، وحبيت كده اوصل لكم كام معلومه مهمه شويه وشويه مشاكل احنا كنا بنشوفها في شغلنا، وربنا ان شاء الله يوفقكم. ونحب نقول برضو كل سنه وحضراتكم طيبين، وربنا ان شاء الله يعود علينا الايام بخير وتكون بلدنا ان شاء الله في احسن حال. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.